السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى كل من هم لديهم تساؤل عن الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هل الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية سهلة وميسرة؟ وهل ممكن نحصل بها على المستقبل الزاهر بالولايات المتحدة؟ وما هي الشروط لكي نقدم عليها؟ سوف نجيب بأن القرعة العشوائية الأمريكية تعتبر من بين الطرق والوسائل التي تمكن للمقدم عليها الحصول على الإقامة، أي أنه يتحصل على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. هذا في حالة أنه هذا المقدم على القرعة أتمم إجراءاته إلى الأخير، في حالة أنه تحصل على فيزا القرعة. ونؤكد هذا كله بعد إتمام إجراءات ما بعد الفوز. وبالطبع التقديم عليها تسبقه النقاط المهمة التي يجب أن تتوفر في المقدم عليها. نجيب أولا على الشروط التي لازم أن تتوفر في الذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية. أولا نجد بأن لديه شهادة بكالوريا ناجح فيها باستحقاق 100%، أو أنه متحصل على بكالوريا حرة. ويشترط ونؤكد على أنه قد أتمم 12 سنة من الدراسة، أو مثلا لديه شهادة مهنية مقبولة توازي شهادة بكالوريا. ولازم أن نجد بأن المعني بالتقديم على القرعة هذه الشهادة التي هو متوفر عليها شهادة مهنية له فيها خبرة 2 في ال5 سنوات الأخيرة. ونؤكد كذلك يجب أن نجد العمر عند التقديم 18 سنة وما فوق. وبالنسبة للعمر فوق 18 سنة للتقديم على القرعة هو غير محدد. لو أننا نجد بأن هذا المعني بالتقديم على القرعة مثلا عمره 50 سنة فهذا لا يمنع، والذي عمره أقل من 18 سنة فلا يسمح له بالتقديم على القرعة الأمريكية بالطبع، لأنه يعتبر قاصر. نؤكد من جديد، كل من عمره أقل من 18 سنة فهو لا يسمح له التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية. وبالطبع التقديم هو مخول للمتزوج والعازب والمطلق والمتزوج الذي لديه أطفال وأبناء، ليس هناك من مشكل. ويجب كذلك هذا الشخص المعني بالتقديم على القرعة سجله الجنائي خالي من جميع الخروقات القانونية، سواء هجرة غير شرعية إلى غير ذلك. نؤكد لازم أن نجد سجله الجنائي على العموم نظيف بدون مشاكل. وكذلك هناك نقاط مهمة بالنسبة للمتزوجين. إذا أراد أن يقدم على القرعة الأمريكية وبالطبع لديه أبناء، هنا نؤكد بأن قانون الهجرة عن طريق القرعة يسمح فقط للأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة بالحصول على فيزا القرعة مع الوالدين، سواء الأم في حالة أنها هي الفائزة الرئيسية أو الأب هو الفائز الرئيسي. إذن نؤكد فقط الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة، هؤلاء هم الذين يسمح لهم قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة بالحصول على الفيزا مع آبائهم، سواء الأم أو الأب. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. نؤكد بأن الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة لا يسمح لهم الحصول على فيزا القرعة مع آبائهم، وهذا هو القانون الساري
المفعول على الهجرة عن طريق القرعة للمتزوجين والذين لديهم أبناء. وكذلك نؤكد يشترط أن نجد هذا المقدم على القرعة سواء رجل أو امرأة في حالة أنه وجدنا بأنهم يحملون مرضا ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة، فهؤلاء غير مخول لهم بالطبع السماح لهم بالدخول إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة الأمريكية. وسبق أنني وضحت عبر القناة الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، فإن وجد مرض واحد يحمله هذا الشخص المقدم على القرعة الأمريكية بالطبع لن يتحصل على الفيزا، فقط الذي هم خالون من مرض أو أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، هؤلاء يسمح لهم التقديم على القرعة ويسمح لهم الحصول على فيزا دخول إلى أمريكا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد كذلك بالنسبة للتقديم على القرعة الأمريكية هو مجاني عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية والمتعلق بالتسجيل في القرعة. وننصح كل من لديهم تساؤل عن كيفية التسجيل فيها، فممكن لمن يعرفون الاشتغال على التقديم على القرعة لوحدهم، فهؤلاء ليس لديهم مشكل في التقديم عليها، فممكن أنهم يقدموا لوحدهم عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، ليس بالمشكل لأنهم يعرفون كيفية التقديم عليها. أما الذين ليس لديهم فكرة عن التقديم في القرعة الأمريكية فننصح لكي يلجأوا إلى مكتب متخصص في التقديم لكم عليها، ليس بالمشكل. أو ممكن أنكم تلجأوا إلى نادي إنترنت ممكن كذلك يقدم لكم هذه الخدمة مقابل مبلغ رمزي بسيط تقومون بأدائه للشخص الذي قام بالتقديم لكم على القرعة الأمريكية، ليس بالمشكل. سواء لجأتم إلى مكتب متخصص في التسجيل أو نادي إنترنت بالطبع هو متخصص في التقديم لكم على القرعة. واعلموا بأنه كلما كان التسجيل والتقديم من البداية منظم فهذا يخدم المعني بالتقديم والتسجيل في القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أما بالنسبة للتاريخ الذي نقدم فيه على القرعة الأمريكية فهو ساري المفعول في كل سنة في شهر أكتوبر أي شهر 10. نؤكد من جديد التاريخ الذي نقدم فيه على القرعة الأمريكية هو في كل سنة في شهر أكتوبر أي شهر 10. وكذلك ظهور نتائج القرعة الأمريكية يظهر عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية في السنة التي تلي السنة التي قدمتم فيها. ونؤكد ظهور النتائج يظهر في شهر ماي أي في السنة التي تلي السنة التي قدمتم فيها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وننصح بعدم أنكم تخرقوا قانون التقديم على القرعة الأمريكية. بالطبع هنا نؤكد عليكم التقديم مرة واحدة في السنة، مرة واحدة في السنة، أي عندما سوف نجد بأن التقديم على القرعة الأمريكية في شهر أكتوبر، هنا ننصح المقدم عليها مرة واحدة في شهر أكتوبر من كل سنة، ولا ننصح بالتقديم مرات ومرات متتالية في الشهر الذي يسمح لكم في التقديم فيه في شهر أكتوبر من كل سنة. أتمنى أن تحترموا التقديم عليها يعني في الوقت الذي هو محدد بدون أنكم تخرقوا قانون التقديم عليها، لأنه نفرض مثلا قدمت في شهر أكتوبر 5 أو 6 مرات أو 10 مرات، فاعلموا هنا بالطبع سوف يعرفون بأنه أنت هو المعني بالتقديم. تقديم تلو تقديم ممكن بالطبع أنه تلغى أو يلغى
تقديمك على القرعة الأمريكية، ولا يسمح لك التقديم عليها مستقبلا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وسوف يطرح التساؤل: هل كل المقدمون على القرعة سوف يفوزون بها؟ نجيب هنا بالواضح وبصريح العبارة: ليس كل من هو مقدم على القرعة سوف يفوز بها، فقط البعض منكم، لأنه المقدمون عليها من مختلف القارات، سواء من إفريقيا وآسيا وأوروبا وأمريكا الشمالية إلى غير ذلك من القارات، ويفوز بها البعض فقط منكم. وبالنسبة لاختيار الفائزين في القرعة الأمريكية، هو من مختلف البلدان والقارات، ونؤكد بأن القرعة العشوائية الأمريكية هي اسم على مسمى، وهذا الاسم جعلها تختار البعض فقط من المقدمون على القرعة. أما عن الإجراء الذي يأتي بعد الفوز بها، هناك استمارة اسمها استمارة داس 260 ترسل إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة من طرف الفائز والفائزة. وهنا ما بعد إرسال هذه الاستمارة هناك دراسة تدرس فيها هذه الاستمارة لدى مركز كاساسي بأمريكا، ونؤكد بأن الفائز الذي أرسل هذه الاستمارة بعد الفوز الانتظار إلى حين ظهور أرقام الفائزين التي تصدر في النشرات، وما بعد هذه النشرات التي تصدر شهريا تأتي بعدها المواعيد والمقابلات التي تعنى بالفائزين بالقرعة. وبالطبع المواعيد والمقابلات تظل مسترسلة لأجل استقبال المعنيين بالفوز والذين درست استمارتهم التي تخصهم لدى كاساسي. ونؤكد بأن السفارات الأمريكية تبدأ في استقبال المواعيد التي تخص كل الفائزين الذين حالفهم الحظ للتوصل برسالة الموعد والمقابلة ما بعد الفوز. ونؤكد بأن الإجراءات ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية تتبع وهناك تساؤل قد يطرح عن ما هي الإجراءات عند التوصل بالموعد والمقابلة. هنا نؤكد يأتي قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية أخذ موعد مع الطبيب، ثم هناك ترجمة للوثائق لأجل المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن هنا نؤكد عندما نتوصل برسالة الموعد والمقابلة، بالطبع رسالة الموعد والمقابلة تخول للفائز أن يشتغل على الإجراءات الاستباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. وبالطبع وضحنا بأن هناك إجراء استباقي: أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة، وكذلك ترجمة الوثائق المطلوبة في الملف الذي سوف يرفقه الفائز أو الفائزة يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. بعد إتمام إجراءات أخذ موعد مع الطبيب وترجمة الوثائق، نأتي إلى المقابلة، وهي الفاصلة والحاسمة بالسفارة الأمريكية، والتي يقابل فيها الفائز إن توفرت فيه جميع الشروط التي تفضلنا بها في بداية البرنامج، والتي تظل من بين الأساسيات المهمة في قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. فالمعني بالمقابلة إن شاء الله ممكن أنه سوف يتحصل على الفيزا. أما في حالة وجدنا أشياء غير مقبولة في الملف وغيره من الأشياء التي تحسب على الملف الطبي والسجل الجنائي، فهنا ممكن سوف ترفض الفيزا بدون نقاش للمعني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. المهم للخلاصة: القرعة الأمريكية هي من بين الطرق السهلة والصعبة للحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ومميزاتها عند الدخول بها إلى أمريكا متعددة، وسوف نتطرق لها إن شاء الله في برنامج مقبل إن شاء الله عبر القناة مستقبلا، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. ومميزاتها إن شاء الله هي مختلفة، وكما أكدنا تخدم كل من هو فائز بها. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل
سواء يتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع التعاليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بالقناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.